السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، مرحبا بكاع اللي كيتابعونا سواء كنتم داخل المغرب أو خارج المغرب. المهم كما كتشوفوا معنا اليوم عندنا هذا المنزل اللي عندنا فيه جوج ديال الطوابق وفيه deux façades. المهم المنزل ديال اليوم finition ديالهم ما شاء الله top، يعني جاي قريب للطريق الرئيسية وجاي قريب المسجد ديال بوتشما. المهم المساحة ديال المنزل تقريبا فيها 105 متر، غير لتحت فيها تقريبا 105 والفوق راه فيها اكثر. المهم ملي كندخلوا في الدخلة ديال الدار، انتم كما كتشوفوا كنلقاو هاد ال séjour اللي عندنا هنايا، كما كنشوفوا الصباغه ديال الياقوت. المنزل كامل عندها واحد الفصاله لهاد المنزل ما شاء الله. المهم هذه هي الدخلة، ولتحت راه عندنا الكراج كبير كما كنشوفوا الكراج ديالها، وكنلقاو الباب ديال الدار اللي جاي على la façade الثانية، وكنلقاو هنايا installation ديال الكوزينة اللي غادي يكون فيها الكوزينة وغادي يكون فيها داكشي كامل. وكنلقاو هنايا البيت لتحت. زعما صراحة ما شاء الله منزل في منتهى الروعة، يعني قريب للطريق الرئيسية، قريب لكل شيء. وعندنا هنايا الحمام، وحاليا يعني التحضيرات ديال المنزل راه finition الاخر. المهم ايتما ايسما تمني غير ان شاء الله هادي لي مليح نهار غنغيج نتا الدار توز ديكوبريد نوزغنغان بريد نجادا تدات تونسي جميع المرافق. المهم المنزل ديال اليوم كنا مصورينه من قبل، تو نصور قبل، ولكن توغا finition توغا عاد يكمل شا رخون finition يكمل مرة الصباغه تكمل مرة الا تفوت ولا يسولي يتجري هاد على حقاش ما شاء الله يقاس دي القبص مرة يقاس ثيفاوين الليل وشيتي شي جن ديكور زعما ما شاء الله مش تولا، يعني جن finition يا الصاغي ما شاء الله هي شنو يطس. المهم خميني نتقعد دي première. المهم خميني تقعد دي première دي دخلنا نتا انت في صالون غزام الدار قوة ذا يسبوث فوت مش غزام مش تفوشت مش تدق زي هالدار ومش معونة صراحة مي غاسنين فتشضض توزد مفوجة ولا يسمين غير عيب بنادم. المهم مش تولا على حسب لي سبوري قسم مال الطفطاف الليل ومش تولا يعني بريدة مقران قيود سيتي دطاس بريدة مقران ارام بوان زعنا نشان 100 متر نغوي كمير قازي السالو بريدة مقران غيتبان هي نغتسني تاتي. المهم خبيت انت زيد دخلان بارتما هاكا ثوات première هاكا انت في جنر بيت نوني تخيفوس النغ ما شاء الله هذا يسر بيوت نية سمغان. المهم هاد البيت ها صالون انت في دنيا تاتي الحمام غزام الحمام نص ما شاء الله غزام شيكا يمغا لوصل نص توز دوك شمرار توز شنا كوزينة نص تبارك الله ما شاء الله يعني من دوم غينيغ صراحة كوزينة مغاث وز مربعة حتى لوصية ذا سيكا يجن كولوريشنا ذي المستوى. المهم قوم فتشا دانوني تيغاس جيتا. المهم انا حنغزام البيت نغنيت. المهم دي première ذي سنين بيوت نيضس ذي الصالون يمغا غزام البيتا تبارك الله مش حالي يمغا نتا. المهم غنغدي سنين بيوت نيضس غنغدي الصالون غنغدي كوزينه ذا الحمام الخونين كاع مغا deuxième انغزا من دايس نتا باش نكسم الفكرة شوية كتاخ الداتا. وحتى الثمن صراحة قد ثمن مناسب وعلى حسب رشوة نص غاس ملكية عدليه. المهم الخون قنقاد غا deuxième باش نكسم الفكرة نيشان شوية كتار. المهم كما كتشوفوا دابا طالعين في ال deuxième في الدخلة ديال الدار كنلقاو واحد ال séjour يعني جاي هكا مربع في الدخلة ديال ال deuxième، وعلى اليمين ديالنا كنلقاو البيت ديال النعاس مع installation ديال ال clima وكلشي، يعني الدار كاملة فيها installation ديال ال clima باش ما ننساوش. وكنلقاو البيت الثاني حتى هو كما كنلاحظوا يعني كبير ما شاء الله وجاي مربع، يعني ما فيهاش كاع داكشي ديال فوسيكي. البيبان كاملين ديال الجوح راه مازال خاصهم شوية ديال ال finition الاخيرة. المهم هنايا غادي يكون هنا لابابو وكلشي. وشوفوا الحمام ديالها ملي كيزي خميدي تسشن حاشا مكشمره مودي ديكوينات توزدوتشا زعما عندهم غيني خمغه من دايتي شنا نطس الصالونه يزديجو صالون ما شاء الله يمغى. وغاسنين كوازا غفات نغنيت الدار ذي المستوى وخا مسخادقه، يعني جنحاش تستهدج تمن الناس وتستهدج حتى يعني فرما الناس تدات انت تسوى نخيف في النسنيت ويحتاج بنادم اتشكال تيشكا. المهم مشيو مزمر مونس مش جوسا دي الباج سامبل صباغ اللي قوتقا اتقال رزقا قدايس. المهم قاعد اسقا باش نكسي الفكرة شوية تخت الدار عاد. المهم يتما تمني ان شاء الله فيديو يا نهار ادينا الاعجاب نوام، وتمني غتبارطاجي ملك الاصدقاء نوام ملك الاحباب نوم هكذا ماذا وخوم يعز. المهم يتما على حسب وني خصنا يسنن الثمن تداثا نيغ اي معلومة الرقم الواتساب فقط دي فيديو تواصلوا مكينه باش نشينا ومنوش مال المعلومات المطلوبة ومال فورماسيون خصنا تسناو خدار. المهم على حسب اني دايرين قوت قلب الثمن نيخ يعني ملايني وجيبوا الإرادة وجيبوا خضاينو وقاخشة، ولكن لظروف خاصة. واي واحد يخسر يستقسى مرحبا بكل فرح، ولا يجي نزيو مديني بلي قيتصدع عيني واخا غتستقسى كتازي 100 ايمان نشيني يتحمل المسؤولية مناويه لحقاش نشيني ويقام بالثمن. على حسب الموقع قناة وميتما تداتو زدينا وحين نريد زغنغان تسيو نزيد بوتشما تسيو بريد امقران الطاس، يعني توزد خبريني كين بلي صاد جديد. المهم اي استفسار من اي معلومة شوية كتار الداتا نتمنى ان شاء الله هكا تتواصلوا. واي واحد غاشن تدات غشان شن الشقة يبيع غشان قطعه تما في البيع اكين غادي تواصل باش نشي ان شاء الله باذن الله اخو من سهل انسهل حتى خييت مثلا يخصنا لي صغن ويتما. وعلى حسب النصيحة اللي متقدم غيتما دائما قوام مرمي ما تصغي مشان العقار ما مش ميقا سواء تمات نيخ الشقة نيخ تدا قبل غادي نلعبون دائما غزام المسائل يتعلق نزيد الدار غزام الشواغ الناس غزام المحافظة الناس غزام قديني شان حوايج دي مزيانين وسند نتاع بوربل. ولكن في الاخير يتوقع المشاكل يتوقع الصداع والجيف كني واخا تيشد بي باش تقيم قاعد مهوان بنادم اي واحد يسمون شان مش صغير خابشتي سنقالشي ابدا اتي خمر خاص يتشري غاسي يدور وجبو ذي قيمة كاع هذه ديال المحاكم ذات التزريوين. المهم يتماكني ويحفظ الله تعالى نتمنى ان شاء الله غير كني وش الحاج تمو غا وقت غا مختمة الزنزب خام مسهل مرحبا بكل فرح. ونتشكرك وطاس المتابعة نوم تشجيعات نوم تعاليق نوم جد مهمين بالنسبة للشي باش انا ان شاء الله زيد غزة مدندوي دائما جديد. المهم يتما تشكرك كني وطاس اكني وجغ انا نقال الفيديو والسلام عليكم.